عشان الحريه، ونازله عشان العسكر ما يحكمناش، ونازله عشان 25 يناير بقى يتقال عليها نكسه، ونازله عشان 30 يونيو بقى يتقال عليها هي الثوره، ونازله عشان الناس اللي ماتت اثناء فض رابعه والنهضه، وعشان يبقى في حريه. الناس دي اتفحمت وناس اعتقلت وناس ماتت. الاسعار كلها مولعه ومحدش بيتكلم عن حاجه. ايام الدكتور محمد مرسي كانت الحاجه ارخص من كده، وكلهم كانوا واقفين له في الشارع كل شويه متعمدين افشاله، ودلوقتي محدش قادر. الزباله والاسعار، مش الاسعار بس، الزباله وكل شيء والاسعار والتعليم وكل حاجه غاليه. حسبنا الله ونعم الوكيل فيهم كلهم. انا عايزه اقول للسيسي كفايه كده يا سيسي، ورجع لنا الرئيس بتاعنا. احنا مش هنبطل ننزل والبلد هتبوظ، مش هنبطل ننزل غير لما الرئيس يرجع والشرعيه ترجع والدستور بتاعنا يرجع ومجلس الشعب كمان يرجع، وانت تمشي خالص. الجيش ما يلوش الحكم اصلا. احنا مش عايزين حكم عسكري، مش عايزين مبارك، مش عايزين الفلول يرجعوا، عايزين الناس كلها اللي اتسجنت تطلع. احنا قعدنا 60 سنه في حكم العسكر، ما خدناش غير الذل والاهانه والامراض السرطانيه وامراض الكلى وكل الامراض في مصر مستشريه. واحنا بنقول للسيسي يا سيسي ارحل، ولازم ترجع رئيسك الشرعي والقائد الاعلى للقوات المسلحه هو الرئيس مرسي.